لتسيير الفريق الوطني، ولكن في الاخير الجامعة tranchات وخدات وهبي بحكم القرب ديال هذا المدرب، لانه كان مع ال U20 والفوز ديالو باللقب ديال كاس العالم. انا كنظن هذه كلها اشياء غادي نخليوها في واحد الجهة ونتكلموا على دابا. الحالي كيفرض على وهبي انه من خلال الاستجواب ديالو والتدخلات ديالو تكلم على دوك جوج مباريات الودية، وقال على انه الباراغواي عطاونا واحد الوجه والاكوادور عطاونا وجه. الاكوادور استافد، قال لك على انه الفريق هو اللي كان ضاغط وخلى على اللاعبين هما اللي يقلبوا على الكره والدفاع يخدم. هذه كلها اشياء مزيانه. ثم تكلم على الباراغواي اللي هو كان متحفظ وخلى على ان المنتخب كيف كنقولوا حنا المغربي هو اللي كان كيمشي. d'ailleurs انتصرتي فيه ب2-0. كتبقى دابا الاشياء الاخرى وهي اللاعبين من بعد دوك جوج مباريات ما كانش عنده الوقت صراحه، لان من بعد مشات هاد اللاعبين مشاو كيلعبوا البطولات ديالهم، ومن خلال اللاعب كيقول هو حنا كنتبعوا تقريبا 55 لاعب. كيفاش وهبي غادي يدير الاختيار ديالو الاخير؟ لانه انا لا اظن المباراة الودية اللي تكلموا ديال بوروندي ومدغشقر جلال انا ما كنعتبرهاش، انا لا اعتبرها محطات حقيقية بالنسبة للمنتخب الوطني. ولكن يعني فخر الدين ما يمكنش يعني نقولوا على مدغشقر ولا البوروندي، لان قبل كاس العالم الناس راه كيلعبوا المنتخبات كيلعبوا مع الفرقة ديال الجامعة، مع الفرقة ديال شي مدرسه ديال، لان كيكون هذاك ما كيكونش. لا شوف حتى واحد ما كيقلب على le match référence اسبوعين قبل كاس العالم، ما كاينش هذه عبر التاريخ. غير هو واحد القضية وقيلا راه ما انا ملي تكلمت معك قلت لك انا لا اظن هكاك، لا اظن ان الاختيار اللي غادي يكون ديال المجموعة على حساب هاد جوج فرق المنتخبات. انت دابا قلتيها، قلت يقدر، وانا لا اظن ان الاختيار ديال المجموعة ما دارش déjà. اتفق معك. دابا في نظركم اللائحة عاد غدار؟ لا voilà راه كان انا ما كنتكلموا لا على اللائحة لا على ماشي le 11 de départ، نقولوا le 10 de départ. النواة ديال وهبي راه عنده في دماغه غيكون le reste فيه واحد 3 4 لعابه ال maximum de côté ال maximum. واش تقول لي انت ما غيناقشنيش شي واحد الراي في بونو ولا حكيمي ولا كاينه مجموعة، راه كاينه مجموعة، راه كاينه. انا كيبان لي هاد المباريات ديال بوروندي ومدغشقر والنرويج هادو ce sont des équipes nationales اللي حنا كنقلبوا نعطيو الثقة للفريق ديالك، حيت parfois ملي كتبغي تدخل الفريق ديالك في la confiance اش كدير؟ كتقلب على فريق اللي كيكون شوية متواضع باش كتوصلوا la compétition. ولكن راك قلتي بوروندي وقلتي النرويج. لا، النرويج. النرويج c'est pas la même histoire.